ازيكم يا جماعه، واخيرا فيديو جديد. الفيديو بتاع النهارده هيبقى مهم جدا بالنسبه للناس عاملين صور مصغره، بالنسبه للناس اللي بيحبوا يتصوروا ويغيروا الخلفيه اللي وراهم. لو انت اول مره تشوفني، كل عليك ان انت تفتح الاي اللي فوق هنا اللي هتظهر لك دلوقتي، تقدر تشوف البلاي ليستس او قوائم التشغيل. تشوف بقى الفيديوهات اللي في قوائم التشغيل هتعجبك جدا. عشان ما نطولش عليكم كتير، يلا بينا نبدا في الفيديو. طيب في البدايه كده، اسم الموقع ريموف بي جي. الموقع ده يعني انت لو عملت له اد تو سكرين هوم او اضافه الى الشاشه الرئيسيه، بكل بساطه هتلاقي ان الموقع كانه تطبيق بيفتح بسهوله وسلس جدا. مش هتشوف جوجل خالص، يعني مش هيدخلك على جوجل كروم، كانك منزل تطبيق منه. حاجه جميله جدا. يعني انت ممكن تعمل اد تو سكرين هوم، انا عامل كده برضو. زي ما انت لو دوست عليه فتحته، هتلاقي زي ما انت شايف كده ابلود ايميج. ابلود ايمج دي هتقدر تختار منها الصوره لو هي سهله، او يعني انت واقف مثلا وراك حته سايده، ما فيش اي اضافات صعبه في الصوره، يعني الصوره سهله كده، هتلاقيه بيوصلك بسرعه على حسب سهولة الصورة دي. مثلا دي سهلة، هو قدر يخلصها بسهولة. طبعا انت زي ما انت شايف كده، عندك في داونلود وفي تحت الداونلود بجودة عالية. طب تحت لما تيجي تعمل داونلود دي، يعني لازم تعمل ساين ان، ويعني تقريبا كده بعد مرتين تلاتة هيطلب منك فلوس. يعني بعد نزل صورتين او تلاتة هيطلب منك فلوس. فانت اكيد اكتر حاجة هتعملها اللي هي الداونلود العادية. اما انت تيجي تدوس على الداونلود تلاقي الصورة نزلت عندك. طب افرض بقى انت رافع صورة صعبة ان هي تتقص، وحاسس ان البرنامج غلط فيها، عادي عندك زرار الايديت. عندك تقدر بقى من جوه بقى في الايديت تكبر حجم الدايره اللي انت هتمسح بيها الحتت زياده، وتقدر من الخيار التاني انك انت يعني ترفع السيركل دي او الدايره دي يعني اللي فوق، بحيث انك انت تقدر تمسح بسهوله. مش يعني يعني يبقى صباعك كده بتمسح بيه، لا انت عايز تشوف الحاجه اللي انت بتمسحها. فبرضه في عندك ريستور، تقدر ترجع اللي انت عملته. يعني الحاجات دي بتشتغل عادي جدا، تعرف تعملها عادي جدا على الموبايل، مش وحشه خالص، تعرف تعملها على الموبايل. ده لو الصوره عندك صعبه، البرنامج كويس جدا وبيعرف يظبط الصور كويس جدا. انت مثلا لو لابس اصفر وراك الحاجه الحيطه مثلا انت متصور وراها، او ايا كان الحاجه اللي متصور وراها لونها اصفر برضو، ساعتها بقى تلاقي الدنيا صعبه او كده. لكن البرنامج مش صعب قوي، يعني برنامج سهل وجميل جدا. انت تقدر برضو تختار خلفيات عندك من ايديت، يعني تقدر تختار خلفيات انت تحب تضيفها، بتبقى تلاقي خلفيات جميله جدا برضو. طبعا انت مش محتاج برنامج تاني عشان تضيف فيه الخلفيات. يعني مثلا انت مش لازم تنزل الصوره بعد كده تضيف خلفيه من برنامج زي بيكس ارت او الحاجات دي، لا مش محتاج خالص. انت من نفس الموقع بتاع ريموف بي جي تقدر تاخد صورة من عندك من على الموبايل وتحطها خلفية بحاجة جميلة جدا. طبعا زي ما انت شايف كده، الموقع الصراحة جميل جدا، عاجبني. من ضغطة زر واحدة على طول بيقدر يمسح لك الخلفية اللي وراك، تقدر تضيف أي خلفية، حاجة جميلة جدا. بالنسبة للناس اللي عايزين يعملوا صورة مصغرة وعايز مثلا يعملها بسرعة، وعايز مثلا يطلع فيها يعني كانت الحاجات دي، لو عايز يحطها في الصورة المصغرة يقدر بكل سهولة يعملها من غير ما انت بقى تقعد تتعب نفسك والحاجات دي. بس كده يا جماعة، الفيديو كان النهارده صغير كده وجميل، وبإذن الله في الفترة الجاية دي هنكتر من الفيديوهات بشكل كبير. لايك شير سبسكرايب استفسار اكتبوا لي تحت في الكومنتات. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.